السلام عليكم متابعيني متابعين قناة أم عمار الأكلات العراقية. اليوم غدانا تشريب لحم على السريع. عندي هنا قريب الكيلو لحم غنم، وهنا 4 نمو بصرة، حبات من البصل ويا بهارات الجدر. أنا هنا مخلية زيت أو دهن حسب رغبتكم. راح أخلي قطع اللحم. بسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. قلبنا اللحم شوية، هسه راح أضيف نوم وبصرة والبصل والبهارات. بسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. ونظل نقلب. وضفنا هذا راس الثوم، هاي حسب الرغبة، إذا تحبون تضيفوه ضيفوه، بس هو صحي. هسه تحمس اللحم كامل هو والبصل والبهارات ونوم وبصرة. هسه اجى دور المي الفاير. بسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هسه درنا المي ونعوفه يفور على كيفه. ان شاء الله اللحم خوش طريقة والله، حلوة هي هاي مال رأسا نحمس اللحم. شوفوا ما شاء الله هاي تشريبتنا الحلوة. هذا راس الثوم شلون مستوي، شلون طعم صاير عليه يخبل. هسه كمل صب ان شاء الله. هاي صبينا التمن وخلينا اللحم، هسه راح نشيله للسفرة. وهذا غدانا، هاي السفرة مالتنا. بس ما شاء الله شلون مستوي اللحم، شوفوا شوفوا شلون يتفتت. هاي تشريبتنا، وهذا الرقي، وهذا سطل اللبن. وإن شاء الله غدانا وغداكم والف عافية يا ربي. من قناة أم عمار الأكلات العراقية، تشريب اللحم الأصفر. مع السلامة.